Non يعيطوا لكم هذوك، ما يعيطوكش في ال week-end، هما يفهموا. يا راح انت تطيح تقولي ما تطيحش، ما تطيحش، يحبوك الجزائريين. راهي مش بيه، قالوا لك تحيا راهي، قالوا لك تحيا راهي، تحيا الريف يا خو. الخبز كيفاش نديرو؟ عيط المولد يجيب خبزه. قلتها لك. عيط له، عيط له. ها شنو نعيط له؟ انا نقول له جيب معاه خبزه. شدك يا قلبي، قالوا لك راحي ما تطيحش. يا تحيا راحي، قالوا لك الله تحيا راحي، تحيا الريف. انا نهضر معاهم، قولوا مول الجبنة خبزه، جبنه معاك شوية. Bonjour. Bonjour. Tu vas bien? تنسى الخبز ولا Très bien, du tout. Et toi? Speak French? Speak French? English? Un peu English. Un peu, un peu. No, speak English. My name is Zaki from Algeria. What is your name? Mimi. Mimi, good Mimi. Mimi, j'habite où? France? No. America. America. New York. Bravo. USA. خلاص اختي امريكا، انا عندك حاجة كبيرة، هبطي يا راكي تشنفي عليا العزيزة. شكون هذا؟ واش قال لك؟ سلام خويا، انا راني في شالوروا، النمرة تعطاو باش نجيب له القصبان. القصبان حاب يقيدني هذا راهي. قولوا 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 ايه، قولوا اروح اروح، قولوا اروح. هذاك حتى النمرة باش نجيب لك القصبان. Non خليه يجيبه لك، قولوا جيب لي ليا وانا نتلاقاو به. والله والله حتى بلوكي ديال كامل زكي، بالك تعبان لي انا هكا والله. قال لك والله نبلوكيهم. حكي لنا واش نحكي لك العزيز؟ راحيم قال لكم نبلوكيكم. رحيم. درتي. شنو درتي يا رحيم؟ رحيم منين؟ من الريف. وين الريف؟ وين؟ ما يقول لك دارنا. قال لكم دارنا يا. انا كلامي ما راح يعجب بزاف من الناس، ما ديروليش القالب يا كان. Hello. Hi. Hello. Hello. Speak English? Yeah, I can speak English. My name is Jackie from Algeria on Belgique. حديث ما شيء. You want battle, Zaki? راني في الخدمة يعني. Everyone tap the screen please. العزيز. الو. واش حبيبي؟ يا اخو ما تعيطوش في ال numéro هذا، السيد مزوج يا اخو. ما نعيطولوش، حاب نهضر معاك باك شوية. وين تسكن خويا؟ تيجي وجهك قبيلي. هذا شو خدمة؟ راح ملاح كنا 19 ها؟ تحية تيزي وزو، تحية les Kabyles. يا صح زكي. صح. يا خويا صح صح. صح. عماك شنو نديرو؟ نعطيلهم numéro تاع مولود ونقلبوهم كاع عند مولود، ها؟ زكي انا هبلوني، ما نقدرش نوصل. واش يا ولاد؟ الو. خويا العزيز. ولا لا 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 ما ديروليش القالب. اطلع خويا ال numéro ماركيو تشوف 04 77 04 77 04. دوك نعطيهم ال numéro تاع السيد يعيطولو 04 77 35 39 68. C'est bon. 07 74 39 37 86. يلا l'équipe، عيطوا كاع في هذاك ال numéro. يلا توركينا دوك نطيح لك نتايا، ماشي نتوركي لك يا رايحين غادي تنقلها. Hello. Hello. Hi. Hi baby. Hi. How are you from? Johan, welcome. اختي انت عربيه تهضري ب l'anglais. هبطي هبطي. I'm from South. هبطي هبطي. عربيه عربيه جات تقودي عليها. تسكني في الاردن ولا ما ماشي وين؟ امارات ولا دبي؟ رحيم يا بعث لك رساله هذا. زكي خرجتني انا باين فيك. غتصيفطني مع ندير المشكل مع المراني. ما طيحش يا خوتنا. قال لكم يصرى لي مشكل مع المراه يدور عليا انا. خطر السيد هكذا مديتني، ماشي مديت راحي. دوك هما شافوا ال numéro في ال plaque، طوموبيل للبيع خاوتي، طوموبيل للبيع و numéro تاع السيد ماشي تاعي. راكم تسمعوا لي كيف؟ numéro ماشي تاعي، السيد مزوج خلوه ما تعيطولوش والله sérieux. Hello. Hello. Hello baby. How are you from? How are you from? From Algeria. What is your name? Moon. How? هبطي ما تهضروا anglais ما تهضروا والو. راحين هذه حتقليها؟ ها؟ اصبر ما ديرهاش بالعقل. لا عندي الخرج فيها واحد الحاجه غتموت عليها. قول والله. والله العظيم. وتخرج شابه. ها؟ شوفوا راهي ما يطيب لنا. شوفوا. الو. واه. والله Zaki m'a mis dans un problème celui-là. شكون؟ Il est en train de faire un live. شكون عيط؟ Non, il est à moi, mais je sais pas, parce que j'ai beaucoup des appels qui me disent j'appelle de part Zaki, j'ai besoin de Zaki, tu vois, il m'a mis dans un problème. La voiture, elle est à moi, mais lui, je sais pas pourquoi il a fait cette live. Ouais, c'est à vendre, ouais, c'est à moi la voiture. Elle roule très bien, le problème comme c'est une essence, ouais, c'est ça. يا خو لا بعت عندي فايدة. 1 litre 2, je crois. 1 litre. 1 litre 2 ou 1 litre 4. Non, 1 litre 4, pardon, 1 litre 4. Ouais. Je le mets à 900. 900. نديت قرقيبة لا تباعت. 500. Les maladies vendent du marchandise de les gens, quoi. Mais c'est pas faux. Le problème, il joue avec des... Ça, pour lui, c'est... Ouais, non, la voiture, c'est moi, je le est-ce que توقع تباع كروسة ولا تباعت عندي فايدة يا. Ça va. C'était intéressant, on peut s'arranger le prix, ça va? Ok, merci. Ouais. Bonjour, bonjour la fille، شكون هذه يا؟ Ok, ça va. قول لك نبيع حالك. Au revoir. شكون هذه؟ زكي قعدت لحياتي. علاه؟ بعد مني ما بغيتش منك. انا كحتش منك واحد اخر من الجزائر والله ما نجاوبك. اسمع واش قالت لك؟ زكي خليني tranquille. واش قالت لك الطفله؟ واش قالت لك نشريها؟ قالت لي ونشريها، mais قال لي زكي راه دار فيها 500. علاش تكون 500؟ Non قولها 900 ندير 400 انا راهي. وين شكون الطفله هذه وين؟ ما نعرف. وانا ما طيبتيش نتريتي معاها. انا نتريتي قلت لحياتي انا ما نكذبش عليك والله انا نبيع حالها، انا نبيع حالها. ما قلت لهمش، قلت لهم 500، بصح 500 ليا قلت لهم. لا لا رانا نبيعو فيها خوتي 900 كروسه، اللي حاب يشريها يلا. ها رانا نهضر معاهم، نقول لهم كاينه كروسه ولا. فوقاش درت ال live هذا؟ عنده يومين. بصح ما بينش numéro. Non ماشي انا، ماشي انا. ماشي انا راحل على بالي بلي ماشي انا. خاش علاش انا ما وريتلهمش numéro تاعك يا، وريت لهم غير الكروسه. وين تبيع فيها؟ كروسه كاينه كروسه affaire. الو. Ouais. وعليكم السلام. عمرو بغيت تهضر عمو. الزكي راك غلط اخويا في النمره، شوف معاه في ال live دبر النمره نتاعو. السلام عليكم. ودا غيري زكي كاتالون هذا، والله زكي والله خليني. بصح شكون؟ اسمع اسمع، ماشي انا بديت لهم يا اخو. هو يعيط علي. هادو غيهرسوا ليه هاد النمره واخرى هذاك. انا نهضر معاه. Allô. Dites-moi. ما طامت ما طامتش نهضر معاهم. Dis-moi. Dis-moi. انا تريتي معاه رحمه. Pardon? Mais qu'est-ce que tu penses, toi? كروسه تمشي فيها ال démarreur مكونشي مع T'as jamais tombé. قول له فيها ال démarreur مكونشي مع كاربيراتور يا. Ah, l'assurance, c'est toi qui dois faire l'assurance, c'est pas moi. قول انا نفريها لك، قول انا نفريها لك اختي، انا نفريها لك. 2000. تريتي معايا انا. Ouais, انا اللي نبيع ماشي هو. c'est les anciens. شحال؟ 900 العزيز. Pardon? J'ai pas compris. انا اللي نبيع لها راحل. Ça veut dire quoi, ça? Bah ouais. Vous m'appelez d'où? Ouais, ça va, si tu veux, si t'intéresse, viens chercher voir la voiture, si t'intéresse, on prend, c'est tout. Va, 750, on va laisser à 800, comme ça t'es... C'est une voiture qui roule très bien. Ça va? Ok, merci à vous. Au revoir, au revoir, au revoir. مش قتل. اقسم بالله زكي لا قوة لي. هيا بصح انا ما وليتهمش انا راحل، انا حبيت نبيع الطوموبيل، حبيت ناكل خبز خو. بقينا chaque fois طن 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 طن. بزاف غادي يعاون. الو. واه. شوف اخويا، اخر مره تعيط لي في النمره هذه، الله يرحم لك الوالدين، هو راه في ال live يعطيك النمره نتاعك، راك تعيط واحد السيد لا rien à voir، الله يرحم لك الوالدين عمو. كيفاش؟ هاك والله لو كان تعاود لاخويا ما بغيتش لا لا ما نقول له ما يعيطش لزاك الله يرحمه. العزيز ما تزيدش تعيط في ال numéro هذا، الله يحفظك. انا عم خو. واش زكي لاباس خو؟ لاباس. من وين حبيبي؟ هذيك من الجزائر. وباين خويا على قلت لك من l'Europe. منين تجي؟ ما عليكش خويا لاباس. ما عليكش. وين في الجزائر؟ انا ما تعيطناش، عيط النمره نتاع صاحبي اللي بغا يهضر معاك زكي يا صاحبي. خويا والله نيشان، والله نبقى نعس نعبر ما يعيط لي جوج نتاع الليل وتما انا ولا ال numéro هذا خويا ماشي تاعي. OK مريقلا زكي خويا. واش لاباس؟ وين؟ قسنطينة. ايه ها هي قسنطينة. لاباس يا صاحبي؟ ماي والله لاباس الحمد لله. ما عليكش ولا غير الحمد لله خويا، ربي يحفظك على l'appel خو. الحمد لله، ربي يهنيك ان شاء الله. كاش ما يخصك ولا اتصل هنا رانا نقصر. OK وين اتصل هنا؟ ما اتصل هنا زكي، نقول له اسمع ما تعيطش في ال numéro هذا خويا، اسمع. مريقلا كي لاباس؟ ولا الحمد لله. ال numéro هذا كرهه لازم ما تعيطلوش كاع. على بالي تاع الماس هذيك. لا صح اخويا صح. صح. خلاص انا مش 5 من تر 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 نبيع الحشيش. بصح يتوسوسولك هكذا، يقعدوا غير يعيطوا لك، حتى المراه توسوسك تقول لك واش هو يدير هذا الراجل، هم غير يعيطوا لك. وانت انسان عاقل اللي تفهمني يا رحيم، انا نعرفك. بصح ça se fait pas comme ça والله. عاد واش مشى جاب البيض ولا مشى يشريهم؟ اقل ما كاجو. غادي ندير معاهم كاع. خلطنا ماركو جو numéro. عندي 10 les appels انا. ماركو جو numéro، ماركو 04 دوك نعطي لهم numéro تاع السيد 04 ماركو numéro باش تعيطوا لي دوكا تحكموني 04 66 04 66 37 36. 6 8 يا طرطور، قال لي سيدي يا طرطور، قال لي يا طرطور.